سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا في هذه القناة المتواضعة. كنعطيكم تحية والتقدير وندخلوا مباشرة بدون ما نكثروا في الهضرة. الحباب ديالي، اليوم العالمي قضية نايضة حميضة. يعني اش غادي نقول لكم؟ هاد النواعي راه الاخوان راه ما كاينش شي واحد بحالها. انا كنشوف وهي ناري كتقتل القتيل وتمشي في جنازته. كتعرفوا هاد المثله، كتقتل القتيل وتمشي في جنازته. النويعيره البارح غادي نتكلم على ال live اللي دارت البارح، واليوم كاين ماشي كاين استماع ديال الاخت امينه ستيل، وكذلك كاين جلس كاين تقديم في المحكمة عند وكيل جلاله الملك باش يستمعوا للطرفين ديال النويعير وديال سعيد. سعيد راكم عارفين خالته راه عندها الوكاله، عندها كل شيء. اذا امينه اليوم عندها الاستماع، غتطلع يعني الولايات الامن باش يستمعوا للشكايات ديالها. هذا الشيء اللي كاين دابا حاليا. مازال انا ما عنديش، يلاه امينه سولت فيها قالت لي ودي اليوم عندي الاستماع وهذا. واخا دابا النويعيره البارح خرجات في واحد ال live وكتبرر بان هذاك ال audio اللي سمعات، اللي سمعتو، العفو، اللي سمعتو واللي وصلنا واللي تنشر عبر القارات، خرجات ونكرات. انا عند بالي غادي تخرج تعتذر او تقول ولا سمحوا لي راني، ولكن هي عندها خطه اخرى. نويعيره عندها خطه اخرى. وليداتي بالعبا حقرتوني، وجبدات اخ زهير في هسبريس، الصحافي النزيه، الصحافي صديقنا وحبيبنا وصديق القنوات. وهذيك هي خويا زهير المهنه، برافو عليك. منين حطيت انا ما تفرجتش في الفيديو، ولكن قال لك جاب لها شي واحد وعطى معطيات بانه هو كان خدام مع نويعير وكيمسد لها رجليها وداك الشيء بالصابون البلدي، بحال هكا كيدير لها الماساج ولا ما عرفتش. المهم انا هذا الفيديو ما تفرجتلوش، ولكن هذا الصحافي جا عنده شي واحد قال له خويا انا باغي ندوز عندك في الصحافه. علاش اخويا غدوز؟ ندوز اخويا، راه داك البدوية شنو دارت ليا وشنو دارت ليا. انا صحافي غنقول له مرحبا، نقول له لا ما تهضرليش على البدويه. شكون انت يا نويعير؟ شكون انت يا بعيرير باش الصحافي ما يدوش واحد باغي يهضر على داك الشيء اللي ضرو؟ هذه نقطه. اما ال audio اللي زطمتو السيد وخليتوه مسكين يطلع في live ديال ايمان ويقول بان هذاك شفار على سعيد وانا ما خلصناش ونصب عليا ودا لي رزقي وانا وطلع ودار له التشهير، فانتم اللي كتحملوا المسؤوليه. اخر الاخبار اللي وصلني بان داك السيد اليوم صبح كينزل الشكايات باربعة الاشخاص اللي كانوا معاه واللي حرضوه، ومن ضمنهم النواعير. ايوا يا النواعير، دابا منين غينزل بك هو الشكاية ديال التحريض كما محرض عباد الله؟ شوف انا راه الكلب يقول لي هوب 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 هوب، ونقول له هذاك الكليب اللي كيحط سعيد اخويا هذاك زويون الله لا يعطينا، كيدير مسكين واحد الكليب عنده كيديرها ما مرسيش، ما عارف راسو فين يرس، عام مرة يهبهب هنا، مرة عام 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 عاوتاني داير ما فهمش، داير كي السويكلاس، مرة يهبهب هنا مرة يهبهب هنا. كليب عندك السعيد زوين والله الا كيتباعوا هنا ولا كاينين، بغيت بيتبول في داك الشكل ما كاينش. المهم تتصيفط لينا شي واحد الله يحفظك. ها هو دابا غيدير بك الشكاية هذا الدي جي، وغيحط الشكاية بالناس اللي حرضوه ومن ضمنهم انتي. ايوا شنو غتنكري؟ غتنكري، وربما هضري معاه في الواتساب، وربما يكون عنده تسجيلات او تحط الهاتف ديالو في الخبرة او زيد وزيد وزيد وزيد. وغادي نتكلموا على الصورة ديال امي شرفه حتى هي. خليكم معنا الاخوان، فاعطيونا اللايكات لهذه القناه، راه حنا كنخدموا بلا AdSense باش تعرفوا، ولكن في وجه الحباب والخوت كلشي هو الله يجعلنا نوصلوا صوتنا بالمجان. المهم دابا كما قلت لكم امينه ستيل عندها اليوم الاستماع، سعيد عنده التقديم مع نويعير في المحكمة عند وكيل جلاله الملك. هاد السيد هذا دي جي اليوم صبح بالشكايات، ما عرفتش واش تراجع ولا دارهم، باش ما نعطيكمش نقول لكم راه تما. انا البارح. وصلني الخبر بانه صافي الاثنين على حسب اليوم غيصبح، يعني غيدير ينزل الشكايات ديالو بربعه د الاشخاص، ومن حقه، لان هذا التحريض، والتحريض الاخوان راه تا هو كيعاقب عليه القانون وفيه الحبس. اذا هاد النويعر عندها الاخوان السوابق في هادشي ديال التحريض، ومنهم هاد العبد المذنب اللي قدامكم. غير انا مبغيتش نمشي معاها بعيد للمحكمه، لان اليد قصيرة والعين بصيرة. خوتي، انا ما غنطلعش ال live وندير لكم وعاونوني وغيعاونوني، ما غنديرهاش. هي اللي كديرها، دير بها شكايات تخرج تضرب عليك 20 مليون. كيعجبوها الشكايات، سمي كدير بها الشكاية بحال كضربها بسفنجه. وليدي واجي فتح لي ال live، راه الشكاية جات الخدمه. وكتجيب واحد البيدو د الماء، زيبش هاد المرة جيب السيتيرنا، عطيتك البومبيه باش تشربي. ماشي كتجيب دابا قريعه بحال هادي، لا لا، هادي تنفح، هادي دير لها التنفيحه، ولا جيب شي قريعه بحال، لا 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 لا، البيدو البرميل كتولد بحال البقره. دابا اللي غادي نقول لكم الاخوان، وهو اليوم قضية شاعله، مازال ما كاينش اخبار باش نقول لكم شنو وقع ولا شي حاجه. قضية امينه ديال الصوره ديال الام امينه. سمعوني الاخوان، هنا غادي نتكلم معاكم وعاد غادي ندوز للاخ زهير الصحافي اللي خرجت ليه كتبكي. الاخت امينه ستيل، شفنا الصورة ديالها البارح، هي تبعتت لي هنايا من عند صاحبه القناه. المهم انا شوفوا ايمان، دوزنا انا وياها، ما غاديش نقول لكم الحروبات، لا، دوزنا الصحبه، دابا العلاقة ديال اليوتيوب، ودوزنا الاحترام ودوزنا اي حاجة زوينه، التواصل اليومي او شبه ماشي يومي، كل ساعه. والقناة ديال ايمان كانت عندي في واحد الوقت، كنت انا شاد ليها القناة شحال، 5 شهور تعطيتها لها، قلت لها هكا اختي قناتك، انا راه راسي عمر، ما بقيتش قد نقابل حتى قنواتي والو، ياك؟ واخا، ودوزنا الاحترام وشحال من حاجه. ولهذا انا ما غاديش نهاجم حتى شي قناة منتقده، لانها هما قنوات وانا قناه، وانا هاد التجربة هذه ديال الاصطدام مع القنوات جربتها جربتها، وما باغيش ندخل ثاني في الصراع. انا كنهضر على المعنيه، على النويعيره، راس الحربه، راس اللفعه، هي اللي خصها تقطع. الا تقطعت راس اللفعه كلشي غادي يهمد وغادي يولي كلشي مزيان. من حد راس اللفعه كاينه والطشاش نايض. المهم الاخت ايمان، رسالة من عند خوك بالحاج ولاي واحد، ماشي غير الايمان، اي واحد. الله يجازيكم بالخير والله يرحم لكم الوالدين. الناس اللي ما عندهاش علاقة باليوتيوب، الناس اللي ما عندهاش علاقة باليوتيوب، مثلا الامهات، الزوجات او الازواج او الابناء، اي واحد ايا كان ما عندوش علاقة باليوتيوب، بان في شي لقطه، جابوا لكم شي واحد شي صوره وعطاها لكم، فحاولوا الله يجازيكم بالخير بلا ما ديروا داك القضية ديال الضغط بداك الشخص. شحال من واحد كيطلع كيقول لك وغادي نوري لك ولادك، يلا ولادك هما عندي. حتى حنا راه عندنا التصاور، كيصيفطوا لنا التصاور وكيصيفط. انا النهار اللي تفرش او تفضح السر ديال جمال وتنشروا التصاور ديال مرتو الله يرحمها وديال ولادو، نشرت انا شي صوره؟ ياك ديك الساعات كلشي تشتت، كاين اللي خرجها مي حطاتها في ال miniature، كاين اللي حطها، كاين اللي دارت به شي. انا ما حطيتش، هضرت وما حطيتش وما نحطش، وما كنتكلمش على الاشخاص اللي ما عندهمش علاقة باليوتيوب. واللي كيتكلم على الناس اللي ما عندهاش علاقة باليوتيوب، فانا كنعطيك واحد الرساله، اليوم غدا، اليوم ليك وغدا يقدر يكون عليك. يعني غادي تبين صوره ديال المراة او زوج او غدا ربما يبانوا لك التصاور ديال ولادك، غدا يبانوا لك التصاور ديال راجلك او مرتك او عائلتك او. يعني انا كنتكلم بصفة عامه، ماشي على ايمان ولا، بصفة عامه، والرسالة هي موجهة لايمان ولكن بصفة عامه. الله يرحم لكم الوالدين، اي صاحب قناة طلع القناه، اعطي. شوف، انا كيعجبني صاحب قناة اللي كيكون عنده الجرأة ويحط الدلائل ويعطي وكذا ويقول كلام الحق وبالدليل. مع من؟ مع اللي كيروج في اليوتيوب. حصلتك شفار نفضحك. كدير شي لعيبة نحطك بوجهك، ولكن ما نضغطش عليك باطراف من العائله. فانا هذا رايي، وانا كنطلب يعني هذا الشيء هذا تراجعوا عليه. اي صاحب قناه، كي قلت لكم انا ايمان راه دابا نهز التليفون ونهضر معاها ونقول لها، ولكن ما يمكن ليش، هي صاحبه قناة وانا صاحب قناه. غتقول لي واش انا كندخل لك في شغالك؟ واش انا كندخل لك في خدمتك مثلا؟ اذا هنا عاوتاني غادي نوليو شكايات اخرى. خرجات ايمان امينه ستيل عاوتاني عندها خالاتها وداك الشيء، عاوتاني الشكايات في فرنسا و يعني ما خرجناش من الشكايات. انا هذا غير رايي، وانا كنتضامن، سمعوه، وانا كنتضامن مع اي ام او اي زوجه، اخت، خاله، شكون ما بغى يكون ما كيبانش في الميديا، ما يتجبدش، ما يتجبدش، ما يتجبدش، ما يتجبدش. كاش كتفهموا شنو ما يتجبدش؟ ما يتجبدش. فهذا كلام الحق، فهذا كلام الحق. وانا يعني ما كناخذ اوامر، ما كنتحرض، ما كنتخلص مشي واحد باش يكدا، ما كيجيني super chat ونشعل ونصيفط راسي للمشاكل ولا نصيفط راسي للحبس. لا، انا عندي هذا، عندي ضمير وكنراعي اليوم القيامه. اللي خاصو يتحاسب هو راس اللفعه النوعيره المحرضه. اش هي المحرضه؟ انتيا البارح بقى فيك الحال، قلتي لزهير في اسبريس: ياك يا زهير، ياك ياك جبتي واحد كيدير لي الصابون البلدي. واش يدير لك زهير؟ ولا كان كيدير لك الصابون البلدي ويدير لك الزيت، وحنا شغلنا؟ سيري دعيه، سيري دعيه هذاك، ولا عطية ما يثبت، ولا طالعه باش تستعطف الناس. وانا ما فهمش واحد الكليخ، واحد النوع ديال المكلخين، غير كيشوفوا الدمعة غير كيشوفوها كتبكي بلا دموع كيبقاو صيفطوا. عرفتي شي البارح كانت جالسه: سكتوا، عاد ولا ايه؟ احنا غنديروا live، سكتوا. voilà يا وليداتي، دابا غادي ندير لكم على ال audio. audio ماشي ديالي، ماشي عليه وماشي انا وماشي وعلى ما خيركم ركبوه. دازت لزهير: ياك اوليدي يا زهير، ياك ياك في سبريس، انا اللي كنت صورك مع ولادي، انا اللي كنت صورك مع وليداتي، ياك ياك. وال super chat بقى بيو بيو، 50، 100، طا با را طا، كيمسحوا لها الدموع زعما. وسيروا يا بو الزبال، سيروا وسيروا قلبوا على راسكم، سيروا شوفوا بخروا ولا شوفوا شنو ديروا. راه منعيشه قال لينا بانه هو شي حاجة دفنات في الجرده، راه هو اللي قالها ماشي انا، راه هو. انت يا منعيشه ذاك النهار خارج كتقول لنا نبول على القبر ولا تخرى على القبر حاشاكم، ودابا اليوم ونسيبت. البارح تفرجت واحد: ونسيبتي زوينه، نسيبتي حنينه، العار نسيبه، تبارك الله. يا المنافق، انت يا وليتي غير كتزيكزاكي، ها بانت لك انت المشاهدة وهذا زعما يدوروا معاك. سير سير يا مسخوط الوالدين، سير شوف شنو بينك وبين باك، ندير لك بحال باك، سير باك. المهم النويعيره الاخوان، البارح انا منين شفتها بديك الطريقة صافي عرفتها صراحة الله متمكنه، غير درت لهم وليداتي يا وليدات. ال super chat بقى خوتي الحمر والخضر والصفر والازرق والكحل، كاين حتى الكحل، وقيله الكحل كاين في القيامة ان شاء الله عاد غيجيك الكحل. المهم ما نطولش عليكم الاخوان، تحياتي لكم، طله خفيفه، شكرا، كنشكركم. دعموا هذه القناه، بارطاجيو هذه القناه، قناتكم صوت الحق بالحاج، بلا نفاق بلا زواق. تحياتي، السلام عليكم.